سالو مي زيليف. دونك كيف ما قلت لكم انني غادي نخدم لكم جميع دروس القواعد لي سوبوردوني. وهذا الدرس هذا ديال لا كومباريزون المقارنه راه كاين على الامتحان الجهوي، يعني هو اللي مكتوب من بين الدروس اللي غادي تكون في الاطار المرجعي. هاد الدرس هذا راه كيكون ديما في الامتحان، غادي خصكم تركزوا مزيان على لي سوبوردوني، حيت ديما كل عام كيتحطوا نفس لي سوبوردوني، غير كتختلف الطريقه كيفاش كيطرحوا السؤال. وبزاف منكم كيقولوا لي في لي كومونتير نخدم، يعني ندير مراجعه شامله للدروس كامله ديال اللونغ. ما يمكنش انا نديرها دابا وانت كتكون ما عارفش القاعده. غنكمل معكم القواعد كاملين وعاد ندير فيديو في، يعني تكون المده ديالو طويله، فيه مراجعه شامله للدروس كاملين. يعني بعدا ماشي يمكن نيشان نجي ندير مراجعه نيشان تمارين. خصك تكون فاهم الدرس. ديجا درت لكم فهاد لي سيبوردوني، درت لو بيت الهدف، لا كوز لا كومباريزون. دابا لا كوز يعني السبب، لا كومباريزون دابا المقارنه، درت لا كونديسيون الشرط، ليبوتيز الفرضيه ولا كونسيسيون. ما بقاش بزاف، بقات غير لوبوزيسيون الضد ولا كونسيكونس. ومازال نخدموا دروس اخرين ما عندهمش علاقه يعني بحال لي فالور لي طون دو ريسي. وعاد ندير معكم فيديو مراجعه شامل، يعني جميع دروس القواعد اللي كتتكرر كل عام في الامتحان الجهوي. اول حاجه غادي نشوفو هي لا ديفينيسيون، يعني نشوفو هاد لا سوبوردون دو كومباريزون. لا ديفينيسيون ديالها شنو هي؟ من بعد غادي نشوفو دي زيكسبرسيون، يعني لي مويان اللي كنستعملو، ولا كنقدروا نقول لهم حتى لي لوكيسيون، الادوات اللي كنستعملو باش نعبروا على لو كومباريزون مع دي زيكزامبل. يعني كل اداه ليكزامبل ديالها. غادي نشوفو اكزرسيس في الاخر ديال لا فيديو، غادي نديرو تمارين. بالنسبه للتمارين كاينين 3 طرق ولا 4 كيتحطوا في الجهوي، يعني ب3 طرق ولا 4 مختلفين. غادي نخدموا دابا طريقه وحده باش ما نطولش في لا فيديو، من بعد غادي نخدم معكم 3 طرق اخرين. ومن الاكزرسيس كاينه حتى لا كوريكسيون ديالو. دونك اول حاجه دابا غنشوفوا شنو هي لا كومباريزون. اذا المقارنه لا كومباريزون، لا سوبوردوني سيركونستانسييل دو كومباريزون. حيت حنا لا سوبوردوني يعني هاد الدروس كلهم اللي يتحطوا لكم في الامتحان هادو راه سميتهم لي سوبوردوني سيركونستانسييل، وكنحدوا ديالاش واش لا كومباريزون واش لو بوت لا كوز. دونك هنا دابا لا كومباريزون ايتابلي ان رابور ديغاليتي. يعني هاد لا كومباريزون شنو كدير في الجمله؟ كتعطينا واحد العلاقه ديال ليغاليتي تساوي، واما غوسومبلونس تشابه، ولا انيغاليتي. يعني هاد الدرس ديال لا كومباريزون فيه 3 ديال لي رابور غادي نشوفوهم دابا وغادي نخدموهم باش تفهموا لا فراز. دونك بلا ما نطول في الشرح ديال الديفينيسيون خصكم براتيك نيشان باش تفهموا. دونك هنا دابا لي سوبوردونو يعني المويان اللي كنستعمل انا. قلنا عندنا 3 ديال لي رابور كنخدم بهم. اول رابور هو ليغاليتي. كنخدم انا الا بغيت ندير جمله نعبر فيها ندير التساوي. ليغاليتي يعني التساوي. هادو هما لي مويان اللي كنستخدم انا باش ندير التساوي. aussi que, autant que, autant de que. دونك هنا كيف ما كتشوفوا انا كنقول اوسي يعني كندير تساوي، ولا بغيت نعبر نقدر نقول اوطون كو و اوطون دو كو. هاد اوطون دو كو مختلفه على اوطون كو. شنو الفرق اللي بيناتهم؟ دو. اذا هذاك دو انا فوقاش كنديرها ملي كتكون عندي في الجمله نو. يعني هذه في حاله ما كان عندي في الجمله اسم غادي نستعمل اوطون دو ماشي اوطون كو. غنستعمل اوطون دو كو ماشي اوطون كو. غنشوفوا هنايا اكزامبل. احمد اي غون كمال. اذا انا شنو كندير؟ انا كنقارن احمد وكمال. باش كنقارنهم بداك الشيء اللي الوسط. يعني مثلا ما قلتش انا بو زوين جمال، هنا قلنا كبير. يعني احمد شنو نقدر نقول؟ انا نساوي احمد وكمال انهم بجوج كبار، يعني ندير ليغاليتي تساوي. شو ندير؟ احمد اي اوسي غون كو كمال. اذا هذيك غون شنو هي؟ ادجيكتيف. اذا انا ما نستعملش هذيك اللي فيها اوطون دو. علاش؟ حيت اوطون دو كتمشي ليا غير مع نو بليس نو. اما انا غون عندي ادجيكتيف. اذا الا كان ادجيكتيف غادي نستعمل عادي، اما نستعمل اوسي كو اما نستعمل اوطون كو. بالنسبه اللي فيها نو بحال هاد ليكزامبل اللي عندكم، احمد ستيلو. ستيلو واش ادجيكتيف؟ غنقارن احمد وكريم يعني بعدد الستيلوات اللي عندهم. واش ستيلو ادجيكتيف؟ قلم. قلم اسم. اذا ملي هي اسم انا غنختار الموين اللي كتمشي ليا مع الاسم اللي هي اوطون دو. اذا شنو غنقول؟ احمد اوطون دو ستيلو كو كريم. يعني ما تجيش احمد اوسي ستيلو، اوطون دو ستيلو كو كريم. يعني هذيك اللي كتكون الوسط، هذه اللي كتكون الوسط. الا كانت اسم غنختار اللي فيها دو. هذا لو رابور الاول. نشوفوا الرابور الثاني اللي كنستعملو باش ندير لا كومباريزون.
درنا ليغاليتي. دابا عندنا شنو غوسومبلونس. شنو هو هاد الغوسومبلونس؟ هو التشابه. ملي كيكون عندي تشابه، هادو هما لي مويان اللي كنستعمل كوم، ميم، انسي كو، ميم كو، عندنا حتى تيل. دونك عندنا بزاف ديال لي مويان كنستعملهم انا باش ندير التشابه. شنو هو التشابه؟ باش ما يتغلط لكمش مع ليغاليتي التساوي. يعني كاين اللي تقول بحال التشابه بحال التساوي، كنشابههم مثلا، راه ما كنشابههمش في هاد السيلوات. انا راه هاد السيلوات شنو كندير؟ انا كنساويهم. اذا التشابه حاجه اخرى. يعني في الجمل باش تفرق ما بين في الامتحان واش غدير تشابه ولا تساوي. تساوي راه كنساوي شي حاجه في كبار صغيره، والتشابه كنشبه شي حاجه بشي حاجه كاينه في الواقع. مثلا كنقول الي كوراجو كوم ان ليون، يعني انا كنشبه فلان شجاع بحال الاسد. انا شبهته بالاسد، انا ماشي ساويته، انا شبهته. وهذاك التشبيه كنديرو كنشبه بشي حاجه كاينه في الوجود حقيقه. مثلا نقول هو بيض بحال الحليب، اذا الحليب راه كلشي كيعرفو. يعني انا ملي كنشبه حتى كتكون داك الحاجه حقيقيه، يعني مثبته انها راه كاينه والناس كامله كتعرفها. اما باش نقول احمد عنده عدد كبير بحال كريم، انا احمد ما كنعرفوش، عندهم عدد السيلوات بحال نقدر نقول قل، نقدر نكون كثر. اذا التشابه لا. التشابه ملي كتكون شي حاجه كاينه مثبته. يعني مثلا نقول راسو قاصح بحال الحيط. الحيط راه كلشي عارفو. يعني انا كندير واحد التشبيه بشي حاجه كاينه في الوجود. اما التساوي راه كنساوي عادي، كنساوي في الطول، كنساوي في عدد السيلوات، في عدد الكتوبه. يعني التساوي ماشي ضروري الناس كلها تكون كتعرفو، ولكن التشابه ضروري خصها تكون حاجه اكيده. هنا عندنا انيغاليتي. انيغاليتي هذا هو لو رابور الثالث troisième. عندنا ايغاليتي التساوي. انيغاليتي هي التفاوت، يعني هي اكبر هي اصغر. هنا اولا هاد انيغاليتي فيها جوج، قلنا هي اكبر هي اصغر. نشوف نبداو باكبر. سوبيريوريتي. سوبيريوريتي بلو كو، بلو دو كو. يعني انا باش نعبر على اكبر كندير بلوس، واما بلو دو. دو يعني بلوس نو، بحال الطريقه اللي خدمنا في الاول بلو. يعني هنايا لو تران رول بلو فيت كو لا فواتور. هنا كيف ما شفتوا لو تران رول بلو فيت كو لا فواتور. هنا عندنا انا كنقارن تران بلا فواتور. باينه تران غول يعني كتمشي السرعه ديالها باينه كبر من لا فواتور. دونك هنا شنو عندنا؟ مون امي دابا انا اختاريت الموين اللي فيها دو شنو قلنا كيتبعها اسم. يعني مون امي بلو دو ليفر. ليفر يعني اسم. مون امي عنده بلو دو ليفر كو موا، يعني عنده عدد لي ليفر اللي عنده اكثر مني انا. ملي كنبغي ندير واحد تفاوت يعني مثلا اكبر كنستعمل بلوس، ولكن عندي ليفر الكلمه اللي كتكون الوسط لا كانت ادجيكتيف غندير بلو كو، كانت نو غنختار لي فيها دو. دونك ثانيا شنو عندنا؟ انفيريوريتي يعني هي اصغر. هاد انيغاليتي التفاوت يعني فيه اكبر يا اصغر. الا بغيت دابا نخدم هاد الدرس هذا يعني باصغر، هادو هما لي موين اللي كنستعمل موان كو، موان دو كو. دو راه بلوس نو كيف ما قلنا. الحاجه اللي كتكون الوسط كانت اسم كانت نو غادي نخدم ليها موان دو. كانت ادجيكتيف ادفيرب راه كنخدم موان كو عاديه. دونك هنا نفس ليكزامبل اللي عطيتكم. هنا قلت لو تران رول بلو فيت كو لا فواتور. دابا غنبدا بلا فواتور. اذا لا فواتور قل غنقول لا فواتور رول موان فيت كو لو تران. انايا خدمت بنفس ليكزامبل باش تشوفوا. يعني الا قلنا لو تران رول بلو فيت غنبدا بلا فواتور. لا فواتور موان لو تران بلوس et le train plus ou la voiture moins. La voiture roule moins vite que le train. Donc انا باش ندير l'inégalité كندير la supériorité ou l'infériorité. Donc les rapports ديال la comparaison كاملين غادي نشوفوا في هذا ليكزارسيس هذا. كومبليتي. تركزوا معايا مزيان على السؤال، حيت بعض المرات الامتحان ما كتقراش السؤال يعني بشكل كافي باش تفهم شنو المطلوب منك. ولا فهمتي السؤال بعدا راه كما كيقولوا نصف الجواب. كومبليتي par les moyens de comparaison convenable. هاد ليكزارسيس هذا راه كاينين تمارين في لا كومباريزون ماشي بهذا الشكل هذا. الامتحان بعض المرات كيتحط بطريقه اخرى. غير انا باش ما نطولش في هذا لا فيديو نعطيكم اكزرسيس واحد. وبالنسبه للطريقه الاخرى اللي كيحطوها في الامتحان اما كيعطيو على هذا الشكل هذا، اما مازال لينا واحد جوج ديال الطرق اخرين غادي نخدموهم بعد. يعني حنا باش نخدموا جميع الاحتمالات باش ما يبقاش كاين مشكل. دونك هنايا السؤال بعد مره كتقراه ما كتشوفش
ما كتقراش السؤال كامل. كيكون طالبين لك مثلا جوج حاجات صافي نتا كتشوف هكا كتخدم. دونك السؤال شنو كيقول لك؟ كومبليتي بار لي مويان دو كومباريزون كونفونابل اي مناسبه اي بريسيزي، وحدد لو رابور دو كومباريزون، وغتحدد لو رابور ديال لا كومباريزون. يعني ملي غدير المويان غتجي في الجنب وغتحدد ان رابور، يعني منين جبتيها، واش جبتيها من لو رابور ديغاليتي ولا انيغاليتي ولا ريسومبلونس تشابه، على حسب المويان اللي خدمتي بها. دونك ناخذ ليكزامبل الاول. دونك هنا جي عندي شونس يعني الحظ مون امي، اذا كنقارن انا راسي. انا باش بلا ما نقول لكم هنا لو كومباري لو كومبارون جي شونس مون امي، يعني انا كان عندي الحظ مع الصديق ديالي. يعني نقول جي بلو، نقدر نقول عندي كثر ولا نقول موان ولا نقول اوسي. يعني بعض المرات في الجمله راه ممكن انا الحظ شكون اللي كيعرف واش عندي كثر ولا عندي قل ولا بحال بحال. يعني هنايا كاينه جمله عاديه نقدر ندير فيها انا عندي الحظ كثر، نقدر نقول انا قل، نقدر نقول ندير ليغاليتي التساوي يعني بحال بحال، ولكن ما نديرش تشابه. انا ما كنشبهش بشي حقيقه الناس كتعرفها. انا اما كندير تساوي اما كندير تفاوت. اذا هنايا شنو وهاد لا شونس هذا اللي الوسط، الكلمه اللي الوسط خصني نشوفها واش ادجيكتيف لا، يعني الزهر الحظ واش ادجيكتيف اسم. اذا شنو غنختار؟ غنختار الموين اللي بغيت ولكن اللي تكون فيها دو. دونك هذاك اكزامبل جي بلو دو شونس كو مون امي، يعني عندي بزاف ديال الحظ كو مون امي. بغيت ندير موان غنقول جي موان دو شونس كو مون امي. بغيت ندير ليغاليتي تساوي نساوي يعني نفس الحظ عندنا غنقول جي اوطون دو شونس كو مون امي. دونك الموين اللي انا درتها كيف ما بغات تكون غنجي للجنب وغنكتب ان رابور. هاد بلو دو يعني انيغاليتي، ونقدر ندير اونتر بارونتيز سوبيريوريتي، يعني نزيد نوضح اكثر ان راني مي جبتها من سوبيريوريتي. شوفوا دوزيام فراز. ليلى ترافاي اكتيفمون سناء. اذا انا كنقارن ليلى مع سناء بالخدمه، يعني كيخدموا باش كنقراو يعني بنشاط اكتيفمون. يعني نقدر انا شكون كيعرف ليلى وشكون كيعرف سناء، يعني نقول كيخدموا بحال بحال تساوي، اما هذه اكثر من هذه اما هذه قل من هذه. ممكن شي حاجات كيمشي معاهم كلشي، يعني ما فيهاش المنطق انني نقول لا هاد الحاجه راه كبر. يعني مثلا نقول احمد، شنو نقول احمد كبر من باه، راه باينه احمد صغر من باه. يعني ما غاديش نختار انا نقول لا ندير اوسي ندير موان ندير بلو. كاين شي حاجه كتمشي فيها غير موان، شي حاجه كتمشي بلوس، وشي حاجه ممكن ندير فيها اي حاجه بحال هذه ليلى ترافاي. اذا انا درت ليغاليتي قلت ليلى ترافاي اوسي اكتيفمون كو سناء وكتبت ايغاليتي. دونك هنا troisième phrase la soie est un tissu légère le coton. شنو كندير انا؟ كنقارن لا سوا يعني الحرير مع لو كوطون، يعني ديما ديك الاولى كنقارنها مع الاخرى بداك الكلمه اللي الوسط. ليجير يعني خفيف، يعني غادي نقول شنو هو دا اللي خفيف، هو لو سوا واحد الثوب شنو غنقول خفيف واش بحالو بحال لو كوطون، ولا لو سوا قل من لو كوطون، ولا بلي يعني شكون اللي دابا هذه ما يمكنش نقول لا سوا الثوب اي بلي ليجير يعني خفيف كتار من لو كوطون. يمكنش، راه الثوب شكون اللي القطن واش ثقيل، راه شكون انا نقارنوا الثوب مع القطن شنو نقولوا، راه باينه القطن خفيف، هذه منطقيه. اذا ما يمكنش ندير موان ولا ندير بلي ولا ندير اوسي. كاينه حاجه وحده اللي هي موان، يعني لا سوا اي تان تيسو يعني موان ليجير يعني قليل كتر من لو كوطون، يعني موان ليجير يعني خفيف، يعني اقل موان ليجير. يعني ما يمكنش نقول بلو ليجير يعني خف كتار من لو كوطون، لا هو ما خفيفش. اذا لو كوطون اللي خفيف يعني موان ليجير كو لو كوطون. درت انيغاليتي. il mange ليكزامبل الرابع il mange comme un ogre ressemblance تشابه. علاش هنايا التشابه؟ حيت انا كنشبه واحد كياكل مثلا il mange comme un lion، انا كنشبه ما كنساويش. واللوغ هو الغول، اذا كلشي مثلا عندنا واحد الفكره واخدنا على الغول زعما كيفاش غادي يكون كياكل بواحد الطريقه وحشيه، عليها انا شبهته بالغول. ملي ديجا كتشوفوا غير نقاط وحدين ما كاينش نقاط فين نديروا اوطون كو، يعني فين كديروا كو راه باينه كوم. لوطخ اكزامبل، اذا درت هنا الغوسومبلونس تشابه. ليكزامبل الخامس الغاني ارجون يعني كيربح الفلوس. هاد الفلوس ارجون راه اسم، اذا الموين غنختار هي اللي فيها دو. الغاني اوطون دارجون. هادي الا بغيت ندير انا تساوي، انت واحد ما كيعرف واش هو كيربح فلوس، يعني هو كنقارنو مع باه واش كيربح كثر ولا قل ولا بحال بحال. يعني نقدر ندير اوطون دارجون كو سون بير، ولا موان دارجون كو سون بير، او بيان
plus d'argent que son père. المهم الموية اللي انا خصني ندخلها خص يكون فيها دو، حيت argent اسم، يعني المال يعني الفلوس راه اسم ماشي adjectif ماشي نات. il gagne autant d'argent que son père. اذا هذا بالنسبه للتمرين الاول. الا ما فهمتوش شي حاجه ممكن تخليوها لي في لي كومونتير نعاود نشرحها لكم. غيبقى لي زوتر اكزرسيس اللي ممكن يتحطوا في الامتحان حتى نخدموهم في الجزء الثاني في لا فيديو باش ما يطولش بزاف. كيف ما قلت لكم ان هذا الدرس هذا راه كيتحط في الجهوي بزاف، يعني هما واخا الدروس كاملين اللي كنديروا يلاه يعطيكم غير جمله من كل درس، ولكن ما يمكنش تقولوا صافي هذا ما ركزش فيه عطوني غير جمله على نقطه ولا كونسيكونسي جمله. راه كل درس غادي يعطيو لك جمله وشنو هما الدروس اللي اختاروا كاينين بزاف، وانتم عندكم 6 النقاط في نهار الجهوي. دونك خصكم ضروري تضبطوا جميع الدروس واكيد لي مويان باش تعرف هاد المويان ديال اين درس مع لو مود، يعني ما عياش كتكونجيغا.